عليكم، شلونكم شباب؟ اكو مثل يقول لا تجعلوا الحمقى مشاهير. يعني انت هسه احنا موضوعنا على سيد فاقد. انت يا سيد فاقد من تقول انا ما اقرا على حسين، اقرا على السين، جا المن تقرا بهاي المواكب؟ هاي المواكب كلها للحسين مو للسين. هاي اول شيء. ثاني شيء من تقول له انا مو ويا حسين مالتكم ويا السين مالتنا، احنا ماكو واحد انخلق بالكون اسمه السين، انخلق واحد اسمه حسين. زين، ثالث شغلة من تقول السالفة مو بيد الله، مو يم الله، لو يجي الله انا همينه اظل اقرا على السين، يقول لي بطل السين انا ما بطلها. زين انت ياهل خالقك، السين خالقك لو الله خالقك؟ وتقول لو يجي الحسين ما ابطلها، وانت شنو على مود يجيك الحسين؟ بس فهمني. هذا اكيد راح هسه انت من نشوف الفيديو مالتي راح تجي تحكي وتنزل، ما تنزل فيديو هم، خل اقول لك لان ما تقدر تجاوب على هاي اجوبتي. خل اسولف لك سالفه. انت تريد تنشهر مثل محمد السالم، شلون ما انشهر بس ميو، جاي تنزل مال السين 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 وعو نحن خالات الحسين، هاي مال نحن كلاب زينب. عمي عيب، استحي استحي والله العظيم، كرهتوا العالم باسم حسين. يعني شوهت سمعة الحسين انتم، انت وجماعتك هذول اهل الزلوف الحاطيلكم شال وتلطمون. زين هاي النوب، هاي الموضة الجديدة الجاية، هاي مال رقص. عمي عيب استحوا، شنو النوب الرقص وهاي؟ وزين شنو تقول انا ما احترم اي واحد؟ من قال لك بالمكالمة الهاتفية، من قال لك انا، قال لك انت ما تحترم الامام علي، قلت له انا ما احترم اي واحد، احترم بس السين. شنو انت اخو الزلمه مثلا ما تحترم الامام علي؟ ولك انت شوف مكانك مو هنا، انت مكانك ويا هاي الغرب، ويا هاي النكسين، مو مكانك ويا الشيعة الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.